عليكم بخير، نتمنى لكم تكونوا بخير وبصحه جيده. كيف ما وعدتكم غندير معكم وصفات سهلة وبسيطة ومجربه، واليوم اختاريت باش ندير معكم الكريب. ندوزو المقادير. عندنا جوج sachets vanille، زلافه كبيرة ديال force، وقبصه ملح، ثلاثة البيضات، وجوج معالق ديال الزبده، ومعلقة ديال السنيده، ونصف لتر حليب. بعد ما درنا المكونات ديالنا في الخلاط الكهربائي، نطحنوهم مزيان ونخلوهم يرتاحوا 10 دقائق، ثم نوجدوا المقيله ديالنا ونطيبوه. من بعد ما خليناه يرتاح شويه، سخنا المقيله ودرناها فيه. شو كي كيولي. بالنسبة للصلصه ديالي، كنستعمل دانون ديال الشكلاط وزبده مذوبه وشكلاط مذوب، وكنحصلوا على كريب زوين ولذيذ. وإلا عجبكم la vidéo، ما تنساوش ديروا like، الاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد.